السلام عليكم. بالنسبة للناس اللي ما وصلتهاش الدفعات ديالها في هذا الشهر والارباح اللي حقات على الصفحة ديالها ولا حساب بالوضع الاحترافي، وبالخصوص هذا الشهر يعني الدفعات تعطلت بزاف، كانت هي كدوز نهار 21 و 22 كتولي عندنا في حساب عوائد باللون الاخضر كما كتشوفوا، ومن بعد نهار ولا يومين كتكون في ال CIH بانك، نهار 26 ولا 28 27 كتكون مثلا في التجاري والشعبي وباقي الابناك الاخرى. ولكن هذا الشهر هذا ولحد الان وانا كنسجل هذا الفيديو مازال حتى شي واحد ما تسلف الدفعات، لا الباي بال ولا ال CIH بانك ولا الشعبي ولا التجاري، ولحد الان حتى شي واحد ما عرف شنو هو السبب. وهذا الفيديو راه مهم بزاف باش نوضحوا فيه بزاف ديال الامور الاغلبية ما عارفينهاش اللي محققين الربح وكيتلقاو الدفعات. كما كنعرفوا الاخوان دائما فيسبوك كيعمل تحديث، يعني فيسبوك في اي لحظة ممكن يتعطل علينا في الدفعات او لا ممكن يرسلهم لنا في الوقت. بالنسبة للاخوان المبتدئين اللي خاصك تعرف ان فاش اول مرة كنفعل الربح على الفيسبوك ديالي ولا الحساب بالوضع الاحترافي، فهنا الارباح كتبقى تبان عندك في جنب الفيديوهات، ومن بعد كل نهار ولا كل 24 ساعة كدوز الارباح التقريبيه. هاد الارباح التقريبيه فاش كنبركوا على الاعلانات المضمونه في تحقيق الربح تلقاو هاد الدفعات اللي ربحنا في 24 ساعة على الفيديوهات كتحولنا للارباح التقريبيه. وهاد الارباح التقريبيه كل ما داز عليها شهر وكندخلوا في الشهر اللي هو جديد كتولي دوز لنا الحساب العوائد، ومن بعد كتبقى محتجزه باللون الاصفر ولا متوقف. ولكن فاش كتوصل 21 في نفس الشهر كتولي باللون الاخضر. يعني ملي كتولي لنا باللون الاخضر ماشي كيعني راه غنمشي للبنكه غادي نلقى هاد الدفعات، راه واخا تمشي للبنكه ما غاديش تلقاهم نهائيا. علاش؟ حيت شحال من واحد كيوليو عنده باللون الاخضر وما كيوصلوش للبنكه ديالو واخا كيفوت عليهم شهر اخر. وهنا غادي نجي لكم لهذا السبب، حيت الدفعات والارباح ديالنا في فيسبوك الاخوان فاش كتولي باللون الاخضر هذيك الساعة كتبقى نهار ولا يومين كدوز مراجعه اخرى، عاد من بعد كدوز للبنكه ديالنا. وراني قلت لكم على حساب ال CIH بنك دغيا كدوز، التجاري ولا الشعبي ولا الابناك الاخرين كتعطل شي شوية موراه. لكن الا ولات بالخضر وما جاتش انا كاع الدفعات ديالي للبنكه والحاق 30 في هذا الشهر ولا دخلنا في الشهر اللي دخل جديد، يعني في هذه الحالة شنو خصني ندير؟ هنا كيخصك تعرف بان الا ولات بالخضر راه الحساب ديالك العوائد سليم، فقط هنا عندك المشكل في الحساب ديالك البنكي وخاصك تصلحه. اما على العموم فيسبوك في اي لحظة ممكن تعطل عنا في الدفعات، ولكن ضروري ما غادي يوصلوا للحساب ديالنا البنكي. الا كان عندك اي مشكل وما وصلوش الدفعات ديالك للحساب ديالك البنكي وما عندك باللون الاخضر فتواصل معايا. ولا كنتي بغيتي خدمة ديال تحقيق الشروط بجوده عالية 60000 دقيقة و5000 متابع، هاد الخدمة راها كاينه، كنواكبوك ونراجعوا الصفحة ديالك ولا حساب الوضع الاحترافي حتى كيحقق الربح ان شاء الله. ما تنساش الاخوان تبارطاجي ودير لي like، الا عندك اي استفسار خلي لي تعليق، انا غادي نتواصل معك من طبيعة الحال. تحية لكم جميعا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.